الكان ديال هاد العام كتبان عامرة مفاجآت و imprévisible. نبداو بالتصريح ديال أوناحي اللي خلى المصريين ينوحوا، لكن سرعان ما طلبوا منه السماحة بعد ما تزنقوا مع الموزمبيق وزادوا تغنغنوا مع غانا. ما تزعلوش بس يا مصريين، انتوا حبايبنا. احنا اسفين يا أوناحي. الاعلام المصري بينفجر بالبكاء بعد التعادل الكارثي امام منتخب موزمبيق 2-2 ليثبت صحة وكلام أوناحي عن المنتخب المصري. اما في نظر جيراننا العزاز، من دابا وحنا ما دايرين في الطاجين ما يتحرق، شاريين الماتش والحكام والكرة وبقات شي حاجة اخرى، العشب حتى هو، وافريقيا كاملة، وحتى البيوت العابرين للقارات ديال أوناحي ونصيري سببهم القجع. اي والله يعفو عليكم يا جيراننا. شفت بزاف ديال الناس كيكرهوا ويحسدوا ناس اخرين مجرد انهم حسن منهم، ولكن نتوما راه زدتو فيه شوية بزاف. وبلا ما نهضر على واحد المشجعه ميكروبا ديالهم، l'équivalent ديال امي نعيمه عندنا، فمها سابقها مشات للكوت ديفوار نوضت البلباله ب les vidéos ديالها العنصريين، جلسه كتحتقر في بلاد عباد الله وتقلل منها وهي فيها، وتشكر في الجزائر اللي ما فيهاش حتى اوتيل زين. وشوفوا على وقاحه صحاب قطر وبرج خليفة وما داروهاش. حسرة يا حسرة على الجزائر ويا حسرة على باقي دول افريقيا. يا وتحية الجزائر، نحمدوا ربي، نحمدوا ربي اللي عندنا بلاد كيما الجزائر. نحمد حنا normalement، على بالكم ورانا حنا normalement الجزائر موجودة في الخريطة بين البرتغال واسبانيا، parce que هنا عايشين واحد المعيشه. وكون وريت لكم، انا سجلت la vidéo في الليل. العصر الحجري وقليل. انتشر الفيديو ديالها كان نار في الهاشم، وترجموه للفرنسي وقالوا لها اجي لهنا. شدوها في ال garde à vue 50 ساعة وداروا لها محضر، ولاو صيفطوها في اول طيارة transférée لجنتها فوق الارض. ايوا ها نتوما، سبق لي قلت لكم بنادم راه كيخرج عليه فمو بحال هاد السيد حتى هو. اما المغاربة هارب ليهم فين ما مشاو، كيتعايشوا مع الناس، شعب مثقف ومتواضع ومحبوب. وبحكم الجالية المغربية اللي متواجدة بكثرة في الكوت ديفوار والعلاقات الدبلوماسية والاقتصادية الممتازة جدا اللي كاينين بيناتنا، supporters المغاربة شي جاي ب R4 4540 كيلومتر مراحل، شي جاي ببيكالا، شي جاي في الطياره. المؤثرين تصرفوا باداب وبلباقه، اول مرة في حياتهم كيديروا شي حاجة مزيانه. كلاو الماكلة ديالهم، زاروا دور الايتام، حلقوا في السوق الاسبوعي، لدرجة ولاو الايفواريين كيتخاطفوا على الاقمصة ديال المنتخب ديالنا ويشجعوه وينساو منتخبهم. Maroc Maroc Maroc، حتى الدارجة تعلموا ليها، القفطان المغربي لبسوه ليهم وعجبهم. حنا بطبيعة الحال مازال غير في البدايه، كنتمناو لكم حظ سعيد في هذه البطوله. Allez les Lions de l'Atlas، فرحونا وعيشونا الاجواء ديال la Coupe du Monde، سدوا علينا الفم ديال الغواصة ومثلوا العرب والمسلمين et ramenez la coupe à la maison.